السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم متابعينا الكرام عبر قناتنا عبد واجدي أتيوب. إذن متابعي جديد أحوال الطقس وجديد التحديثات للنماذج العالمية لأحوال الطقس. الأمور مبشرة لحد الآن، اضطراب قوي تشير إليه جل النماذج وجل المواقع العالمية لأحوال الطقس. هذا المنخفض متابعينا القطع سيشمل المناطق الجزائرية بقوة، المناطق الشرقية الجزائرية معنية بقوة، المناطق الوسطى والغربية أيضا ستكون معنية، دولة تونس والمناطق الشمالية الغربية لدولة ليبيا أيضا ستكون معنية بأمطار أيضا ستكون غزيرة وأجواء باردة بحول الله تعالى. نعود إلى المناطق الجزائرية كما نشاهد معكم في الصورة هذا المنخفض باللون الأخضر كيف سيشمل المناطق الجزائرية. إذن كما نشاهد معكم في الصورة متابعينا الكرام، هذا المنخفض سيبدأ تأثيره تقريبا ابتداء من يوم 20 من شهر أكتوبر. إذن هذا المنخفض سيبدأ تأثيره على المناطق الغربية الساحلية الوسطى والشرقية ابتداء من 20 من شهر أكتوبر. هنا نتابع يوم 21 من شهر أكتوبر كيف سيشمل المناطق الغربية ثم الدواخل الوسطى فالشرقية. هنا اليوم 22 متابعينا الكرام هذا المنخفض يتعمق أكثر ناحية المناطق الوسطى إلى غاية شمال الصحراء والواحات ووسط الصحراء بأمطار ستكون معتبرة إن شاء الله. نتابع هنا يوم 24 و23 متابعينا الكرام كيف سيبقى يميز المناطق الشرقية بقوة، المناطق الوسطى بأمطار ستكون معتبرة أيضا على دولة تونس. وأذكر الأجواء ستكون باردة شتوية بامتياز هذه المرة، والأمور مبشرة والخير قادم بحول الله تعالى. إذن يبقى العلم لله متابعينا الكرام، واكثروا من الدعاء والاستغفار والخير قادم بحول الله تعالى. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.